عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معاكم زميلتكم رانيا عصام، فرقة رابعة علاج طبيعي. هنكمل النهاردة مع بعض بارت 2 من سيكشننا ألا وهو percussion and auscultation. بارت 1 خلصنا مع بعض البركشن، وإن شاء الله بارت 2 النهاردة هنخلص مع بعض الأوسكالتيشن. هو جزء بسيط جدا إن شاء الله، مش هياخد معنا وقت. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن نصر الله قريب. صدق الله العظيم. اللهم انصر شعب فلسطين وأهلها ونحتسبهم عند الله شهداء أحياء يرزقون. لا تنسوا أخواتنا في فلسطين من دعوتكم دائما، فاللهم عجل بنصرهم يا رب. دعاء قبل المذاكرة. اللهم إني أسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين والملائكة المقربين. اللهم اجعل أجسادنا عامرة بذكرك وقلوبنا بطاعتك وأسرارنا بخشيتك، إنك على كل شيء قدير وحسبنا الله ونعم الوكيل. دايما جدد نيتك ان انت داخل تذاكر لوجه الله، فربما علم ينتفع به ان شاء الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بسم الله نبدأ. هنتكلم عن الاوسكالتيشن. الاوبجكتيف بتاعتنا عبارة عن ايه؟ اول حاجة هنتكلم عن الديفينيشن بتاع الاوسكالتيشن. ايه هو الاوسكالتيشن اصلا؟ ازاي احنا هنسمع اللونج ساوندز؟ ايه هي النورمال بريث ساوند اللي هي الطبيعي ان انا اصلا الاقيها في اللونج، وهي الابنورمال بريث ساوند اللي انا دي مش طبيعي ان انا الاقيها في اللونج، وهي الاديشنال بريث ساوند اللي انا هنعرفها كمان حاجات برضو مش طبيعية ان انا الاقيها في اللونج وبتعبر لي عن امراض. تمام. طيب اول حاجة هنتكلم عن الاوسكالتيشن كديفينيشن. قال لي ان chest auscultation involve using a stethoscope to listen to a patient's respiratory system and interpreting the lung sound here. دي يبقى عبارة عن ان انا بستخدم stethoscope او السماعة بتاعتي عشان ابدأ اسمع اللونج ساوند الموجود واشوف هل اللونج ساوند ده بيعبر لي عن ايه. It's a fundamental component of physical examination that can assist in the diagnosis of respiratory issues and identification of abnormal or identious noise. طيب بقولي دلوقتي ان هو جزء اساسي ان انا او جزء مهم ان انا اعمله في الفيزيكال اكزامينيشن. ليه؟ لانه اصلا بيساعدني في diagnosis او تشخيص المرض اللي عندي. تشخيص المرض اللي هو اما يكون respiratory issues، حاجة في ال respiratory system مشكلة عندي، او ممكن هو اصلا يكون ان انا اتعرف على abnormal sound اللي هو صوت مش طبيعي ان انا اسمعه اصلا على اللنج، او another abnormal sound يعني مش طبيعي ان انا اسمعه في اللنج غير النورمال ساوند اللي احنا الطبيعي ان احنا نسمعهم في اللنج. طيب ازاي اصلا انا هاسكالتيت اللونج ساوند؟ اول حاجه قال لي ان انا بستخدم الدايفرام اوف ستيثوسكوب. طبعا احنا عارفين ان احنا عندنا ستيثوسكوب عباره عن جزئين، في دايفرام والكون. الدايفرام ده ان انا بسمع بيه للاشخاص الادلت، الكون بسمع بيه للتشيلدرن. تمام. فالطبيعي ان انا هستخدم الدايفرام اوف ستيثوسكوب by placing in between index and middle finger. احط الدايفرام بتاعي ما بين الاندكس والميدل فينجر، وابدا بعد كده applying it with minimal pressure on the chest، وابدا ان انا احط الستيثوسكوب بضغطه بسيطه على الشيست. طبعا مش هضغط جامد. while the patient breathes normally with mouth open auscultate the lung, making sure to auscultate the apex and middle and lower lung field posteriorly, laterally and anteriorly. يبقى اخلي البيشنت ياخد inspiration و expiration with open mouth اللي هو يتنفس عادي وبقه مفتوح. هبدأ ان انا هسمع اللونج، هبدأ اتأكد ان انا بسمع الابيكس والميدل واللور لونج فيلد، كل البريفري بتاعت اللونج، وكمان posterior anterior و lateral. وابدأ بعد كده ان انا alternate و compare both sides اللي هما هبدأ ان انا اسمع الناحية اليمين والناحية الشمال عشان اشوف لو في ناحية الصوت عندها مش طبيعي عن الناحية التانية، لان انا يعتبر ان انا ما بكمبير حاجة نورمال ولا ابنورمال، بكمبير بالنسبة للبرسن نفسه. طبعا بيكون عندي مثلا رينجز او حاجات، بس ممكن لشخص نفسه رينج يختلف شوية، فانا دايما بعتبر الحاجة النورمال والابنورمال من البرسن نفسه مش من الرينجز اللي عندي. تمام. طيب بعد كده قالك listen to at least one complete respiratory cycle at each site. ايه هي اصلا respiratory cycle؟ قالك المفروض اسمع 2 المفروض اسمع على الاقل respiratory cycle على كل سايد، على اللاترال right والليفت. respiratory cycle عبارة عن ان انا باخد inspiration expiration and hold، بس ان هو بياخد inspiration expiration و hold. دي هي ال respiratory cycle. فالمفروض طبيعي اسمع one respiratory cycle على كل سايد.
طيب خلاص يعني خلصنا السلايد دي، نراجعها بسرعة مع بعض. ايه هي chest auscultation؟ قلت لك ان هي عبارة ان انا بستخدم الستيسكوب بتاعتي عشان اسمع respiratory، عشان اسمع الاصوات اللي على اللنج. الطبيعي ان في اصوات طبيعية هسمعها على اللنج، واللي مش طبيعي في abnormal sound او اصوات مش طبيعية ان انا هسمعها على اللنج، فدي اكيد indicate ان انا عندي disease معين. طب ازاي بسمع اصلا؟ بجيب الديافرام بتاع السماعة وابدا ان انا امسكه ما بين الميدل فينجر الميدل فينجر والاندكس بتاعي، وابدا ان انا احطه بضغطه بسيطه على الشيست، وابدا ان انا اسمع الاصوات اللي عندي. بطلب من البيشنت ان هو يكون بياخد نفس وهو فاتح بقه على وبكمبير البوث سايد الرايت وليفت سايد، وعلى الاقل لازم اسمع على التو سايدز بتاعتي كل سايد اسمع عليه على الاقل 1 سايكل اللي هي inspiration expiration and hold. طيب انا عندي اول حاجه هنتكلم عن النورمال بريث ساوند، الاصوات الطبيعيه اللي انا المفروض اسمعها على اللنج. اول حاجه لو جينا نتكلم على مثلا قال لي دلوقتي there are for normal breath sound classified into، أنا عندي tracheal bronchial bronchovesicular and vesicular sound. هنعرف دلوقتي ايه الأصوات دي. بس أنا دلوقتي لو جيت أتكلم على الأصوات دي أو أوصفها من حيث ايه، أول حاجة اللوكيشن، الأصوات دي بسمعها فين. تاني حاجة duration how long the sound lost، يعني مثلا أنا بسمعه أثناء inspiration ولا expiration، أو مثلا هل الانسبيريشن أطول من الاكسبيريشن، في جاب أو بوز يعني في مسافة ما بين expiration والانسبيريشن ولا لأ. طيب بعد كده البيتش how high or low sound is، البيتش دي حدية الصوت، يعني هل الصوت عالي سامعاه قوي، لا الصوت واطي شوية مش سامعاه كده. طيب أول حاجة جينا نتكلم على tracheal breath sound. The tracheal breath sound قال لي they are heard over the trachea. These sounds are harsh or very loud and sound like air is being blown through a pipe. يبقى لك ان هو اول حاجه التراكيا بريس ساوند ده انا بسمعه على التراكيا بتاعتي، التراكيا تمام. دي sound or harsh or very loud يعني البيتش بتاعته high pitch تمام. harsh or very loud يعني صوت عالي جدا. and sound like air is being blown through a pipe، يعني زي ما يكون كده انا جايبه ماسوره وبنفخ فيها، الصوت عامل زي كده بالظبط. With tracheal sound the expiratory phase is equal to the inspiratory phase. يبقى في ال tracheal sound قالك ان ال inspiration بيكون قد ال expiration، وبيكون في جاب ما بين ال inspiration وال expiration قبل ال expiration على طول. يعني هو بيعمل inspiration كده بالظبط، يعني هو بيعمل inspiration تمام، بعد كده في زي جاب او بوز قبل الاكسبيريشن، بعد كده بياخد الاكسبيريشن، مدة الاكسبيريشن والانسبيريشن قد بعض تمام. طيب طيب تعال نسمع مع بعض صوت ال tracheal breath sound. The following are tracheal breath sounds. زي ما انتوا شايفين دلوقتي ان هو التراكيال بريس ساوند عبارة عن ان هو فاتح بقه بياخد انسبيريشن و اكسبيريشن، مدة الانسبيريشن بتساوي مدة الاكسبيريشن، وفي زي بوز كده او جاب بسيطة قبل الاكسبيريشن، هو بيستنى مسافة ما بينهم تمام. وصوته زي ما يكون بينفخ في بايب او بينفخ في ماسورة. خلاص بعد كده هنتكلم على ال bronchial breath sound. قالي ان ال bronchial breath sound are heard over the manubrium. These sound are tubular and hollow sound but not as harsh as the tracheal breath sound. يبقى لي ان ال bronchial sound ده انا بسمعه فين؟ بسمعه على المانيبريم. المانيبريم هي تعتبر اول جزء من الاسترنم اللي هي دي بالظبط، دي المانيبريم. فقالك ان انا بسمعه على المانيبريم تمام. والساوند ده عبارة عن هو بيكون tubular سوري الساوند ده عبارة ان هو tubular and hollow sound. يعني tubular او hollow sound عبارة، عارف زي ما انت تجيب انبوبة بتكون مقفولة ماشي بس مفتوحة من النص زي ما بتنفخ فيها، هو البيتش بتاعته شبه بيتش التراكيال، ولكن الحدية بتاعته اقل من حدية التراكيال. يعني اكتر هاي بيتش ساوند عندي هو التراكيال ساوند، يلي البرونكيال بريس ساوند تمام. قالك not as harsh as the tracheal breath sound، يعني مش نفس الحدية بتاعته ولكن هي يليها على طول. طب bronchial sound are loud
loud and high in pitch with a short pause between inspiration and expiration. Expiration sound lasts longer than inspiratory sound. يبقى قالك ايه هنا؟ ان هو بيكون high in pitch with بيكون عبارة عن short pause او جاب او مسافة ما بين ال inspiration او ال expiration. تمام. لكن ال expiratory sound بتكون اكتر من inspiratory sound، يعني هو بياخد expiration وقت اطول من inspiration وفي pause او مسافة ما بينهم. ده كده بالنسبة للبرونكيال بريس ساوند. طيب تعالوا نتكلم كمان على البرونكو فيزيكولار بريس ساوند. احنا ان شاء الله هناخد النورمال بريس ساوند كلها مرة واحدة وبعدين نرجع نسمعهم تاني. طب اول حاجة البرونكو فيزيكولار بريس ساوند قال لي ان هي it's intermediate between bronchial. سوري، احنا هنشرح الاول الفيزيكولار لان الفيزيكولار يعتبر حاجة intermediate ما بين هنشرح الفيزيكولار لأن البرونكو فيزيكولار يعتبر intermediate ما بين الفيزيكولار والبرونكيال. فاحنا شرحنا البرونكيال، بعد كده هنتكلم عن الفيزيكولار، بعد كده هنتكلم على البرونكو فيزيكولار لأنه حاجة intermediate ما بينهم. طب الفيزيكولار breath sound قال لي they are soft blowing or rustling sound normally heard throughout most of the lung field. قال لي ان هو عبارة عن صوت ناعم كده هادي، يعني عامل زي صوت ورق الشجر كده rustling sound. تمام. طيب ونورمال ان انا اسمعه على كل اللونج فيلد تقريبا. Vesicular sound are normally heard throughout inspiration، بسمعه اثناء الانسبيريشن. continue without pause through expiration، يبقى انا بسمعه اثناء الانسبيريشن بيكمل من غير بوز اثناء الاكسبيريشن، ولكن الاكسبيريشن يعتبر تلت وقت الانسبيريشن، يعني الانسبيريشن هنا بياخد وقت اطول من الانسبيريشن. تمام. طيب بعد كده جاي نتكلم على البرونكو فيزيكولار بيس ساوند. قال لي ان هو عباره عن قلت لك انترميديت ما بين البرونكيال والفيزيكولار. تمام. قال لي ان هو intermediate، فطبيعي هيكون intermediate intensity and pitch. البيتش بتاعته او الحديه بتاعته او شده الصوت بيكون يعني وسط ما بين الايه الفيزيكولر والبرونكيال. طيب والسيم هي same duration، الانسبيريشن والاكسبيريشن same duration ولكن من غير جاب ما بينهم without pause or gap. تمام. طيب نورمالي ان انا اسمعه فين؟ اسمعه على الفيرست والسكند intercostal space. تمام. اللي هي فين الفيرست والسكند انتركوستال سبيس؟ يعني عند الانجل فلوس كده، واحنا طبعا عرفنا السكشن اللي فات ازاي احدد الانجل فلوس. باجي عند السترنال نوتش وانزل اول حته بارزه الاقيها هي دي الانجل فلوس، والانجل فلوس بتقابل لي على طول السكند انتركوستال سبيس، فانا هطلع فوق يبقى دي الفيرست، هنزل مكانها يبقى دي السكند، فانا هسمع الصوت ده عند الفيرست والسكند انتركوستال سبيس and between scapula posterior. احنا طبعا برضو عرفنا ازاي نحدد السكابولار لاين البارت 1، فانت بتحدد السكابولار لاين وبتبدأ ان انت تسمع between the scapula posterior. طيب ده كده بالنسبة للبرونكو فيزيكولار بريس ساوند. طيب دلوقتي تعالوا نسمع الأصوات. احنا سمعنا tracheal breath sound، نسمع دلوقتي البرونكيال بريس ساوند. تمام. يبقى احنا دلوقتي بنسمع اللي هو البرونكيال بريس ساوند، والمفروض البرونكيال بريس ساوند هو هاي بيتش بس اقل من التراكيال لكن هو اعلى من الفيزيكولر. تمام. وقلت لك ان البرونكيال بريس ساوند ده عبارة عن ان انا بيكون في شورت بوز ما بين الانسبيريشن والاكسبيريشن، لكن الاكسبيريشن وقته اطول من الانسبيريشن. يعني مثلا لو جاي نسمع تاني بالظبط، يبقى دلوقتي ان انت سمعت دلوقتي الانسبيريشن، بعد كده خد بوز او جاب، بعد كده لقيت الاكسبيريشن وقته اطول. ده كده بالنسبه للبرونكيال بريس ساوند. لو جينا دلوقتي نسمع اللي هو الفيزيكولار بريس ساوند.
تمام. ادي ده هو الفيزيكولار بريس ساوند من غير جاب، مفيش مسافة ما بين inspiration و expiration، وانت بتلاقي انه خد inspiration في وقت اطول، بعد كده expiration هتلاقيه كده ان هو قصيرة جدا. يعني اسمعها تاني. وهتلاقي ان صوت سوفت جدا وعامل زي صوت كده لما الهوا يعدي في ورق الشجر، صوت مش باين. تمام. طيب نسمع دلوقتي اللي هو البرونكو فيزيكولار. والبرونكو فيزيكولار ده كان انترميديت ما بين الفيزيكولار والبرونكيال. تمام. تمام. البرونكو فيزيكولار انترميديت، قلنا ان الانسبيريشن بيساوي الاكسبيريشن ومفيش جاب او مسافة ما بينهم. تمام. طيب والبيتش بتاعته او حديته او الانتنسيتي بتاعته يعني ما بين الفيزيكولار والايه والبرونكيال، هي عالية قوي زي البرونكيال ولا هي هادية زي الايه الفيزيكولار، هي حاجة ما بينهم. تمام. تعالوا نراجع مع بعض دلوقتي على الاربع اصوات النورمال اللي انا المفروض الاقيهم في اللونج وطبيعي الاقيهم في اللونج. اول حاجه اتكلمنا على التراكيال بريس ساوند، وقلت لك ده ان انا بسمعه على التراكيا. تمام. البرونكيال ده بيكون على المانيبريم. الفيزيكولار ده موست اوف لونج فيلدز بسمعه تقريبا في كل لونج. البرونكو فيزيكولار ده ان انا بسمعه على الفيرست والسكند انتركوستال سبيس وبتوين السكابولا بوستيرور. طيب الديوريشن قلت لك التراكيال بريس ساوند المفروض ان الاكسبيريشن بيساوي الانسبيريشن وفي جاب ما بينهم، يعني في مسافة ما بينهم. البرونكيال الاكسبيريشن وقته اطول من الانسبيريشن وفي جاب برضو ما بينهم، يبقى انا عندي اتنين فيهم جاب، التراكيال والبرونكيال. لكن الفيزيكولار والبرونكو فيزيكولار ما فيش جاب، بس عندك الفيزيكولار الاكسبيريشن بيساوي تلت الانسبيريشن، يعني تلت وقت الانسبيريشن، معنى كده انسبيريشن longer than expiration. والبرونكو فيزيكولار الاكسبيريشن بيساوي الانسبيريشن. يبقى عشان ما نتوهش من بعض، انا عندي بص انت عندك حاجتين فيهم جاب، اول اتنين فيهم جاب التراكيال والبرونكيال، اخر اتنين مش فيهم جاب فيزيكولار وبرونكو فيزيكولار. تمام. اول واحد واخر واحد الانسبيريشن بيساوي الاكسبيريشن، الاتنين اللي في النص الوقت بيختلف. تمام. قلنا البرونكيال اللي هو الاكسبيريشن بيكون اكبر من الانسبيريشن، لكن الفيزيكولار العكس، الانسبيريشن اطول من الاكسبيريشن. يعني عشان ما تتوهش الاكسبيريشن بيساوي تلت الانسبيريشن، مع كده انسبيريشن اكبر. تمام. طب البيتش او الحديه، قالك التراكيال ده قلنا ان هو بيكون هاي بيتش او هارش او فيري لاود، بيكون زي صوت ما انت بتنفخ في بايب، بتنفخ في ماسورة وبيزي تراكيال ساوند. تمام. البرونكيال قالك ان هو tubular and hollow sound، زي ما انت جايب حاجة solid بس من جوه مجوفة، فانت زي ما تكون بتنفخ فيها. هو هارش او بيتش ولكن مش زي التراكيال، هو يلي التراكيال على طول. الفيزيكولار قالك ان هو بيكون soft blowing or rustling sound normally heard، بحاجة كده soft، حاجة ناعمة زي ما يكون في هوا معدي في ورق شجر. تمام. البرونكو فيزيكولار هو حاجة intermediate ما بين البرونكيال والفيزيكولار sound. it has intermediate intensity and pitch، هو برضو في الحدية او الشدة بيكون ما بين التراكيال و سوري البرونكيال والفيزيكولار. يبقى هو البرونكو فيزيكولار من اسمه برونكو فيزيكولار، يبقى intermediate ما بين البرونكيال والفيزيكولار بريس ساوند. تمام. خلاص احنا كده خدنا النورمال بريس ساوند، الاصوات الطبيعيه ان انا اسمعها في اللونج. بعد كده نتكلم عن الابنورمال بريس ساوند. عندي اول صوت هو bronchial breathing at lung periphery، هو الطبيعي اصلا ان انا بسمع البرونكيال ساوند فين؟ على المانيبريم. طب انا دلوقتي لو رحت سمعت مثلا البرونكيال ساوند ده على اللونج بريفري، على البريفرال بوردر بتاعه اللونج، فانا كده دي حاجه مش طبيعي ان انا اسمعها، فاكيد دي abnormal breath sound. تمام. طيب قالك ده بيحصل امتى؟ ده بيحصل في حالات ايه اصلا؟ في حالات الالفيولار بروبلم، زي مثلا النيمونيا، التي بي، واللونج ابسس. طب هسكمها ازاي الامراض دي عشان احفظها؟ التلاتة فيهم حرف البي، نيمونيا، تي بي، لونج ابسس. تمام. طيب ده كده اول صوت مش طبيعي ان انا اسمعه. تاني صوت قالك vesicular with harsh pitch sound and prolonged expiration. هو الطبيعي ان الفيزيكولار اصلا low pitch، يعني اصلا هو blowing softening sound عامل زي ورق الشجر لما يعدي عليه هوا.
طب انا دلوقتي لو سمعت الفيزيكولار ده هارش بيتش، دي حاجه مش طبيعيه. تمام. و prolonged expiration كمان، ان هو اصلا الطبيعي ان في الفيزيكال بريس ساوند قلت لك الانسبيريشن اطول من الاكسبيريشن، بس انا دلوقتي جيت سمعت prolonged expiration في الفيزيكولار، هل ده طبيعي؟ اكيد لا. فقالك ده بيحصل في حالات ايه؟ الobstructive lung disease اللي هي COPD والبرونكيال ازمه where الاكسبيريشن is prolonged than inspiration، ودي اكيد حاجه مش طبيعيه. تمام. يبقى دلوقتي انا عندي two abnormal breath sound اتكلمنا عنهم، اللي هو البرونكيال breathing at lung breathe free. تمام. ده قلنا بيحصل في 3 امراض فيهم بي، اللي هو النيمونيا، التي بي، لونج ابسس. بعد كده اتكلمنا عن الفيزيكولار with harsh pitch sound and prolonged expiration، وده بيحصل في حالات ال obstructive lung disease زي السي او بي دي والبرونكيال ازمه، وده بيكون الاكسبيريشن فيه اطول من اسبيريشن، ودي طبعا قلنا ان هي مش حاجه طبيعيه على النورمال بريس ساوند اللي احنا اتكلمنا عنهم. تمام. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تخذني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. دايما جدد نيتك، وحاول ان انت تصفي قلبك وتطمئن قلبك وعقلك، ودايما احتسب ان انت بتعمله عند الله. في كان لولا ذكر الرحمن لماتت أرواحنا هما، يعني دايما خلي ذكر الرحمن في قلبك وعلى لسانك. دايما الحاجة اللي انت بتكررها كتير هي الحاجة اللي دايما انت بتقولها كتير. يعني مثلا لو انت بتكرر حاجات ألفاظ معينة على بتكررها كتير، فهتلاقي دايما ان انت بتتكلم بيها. فلما ذكر الرحمن يكون دايما على لسانك، فطبيعي هتلاقيك في وقت من الأوقات بدأت ان انت بتذكر من غير ما تاخد بالك. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. صدق الله العظيم. فبس كده، يلا نكمل محاضرتنا او سكرنا. تمام. طيب ال additional breath sound اللي عندي، المفروض ان انا خلاص اتكلمنا عن النورمال والابنورمال، في كمان اصوات عندي بشوفها مع الامراض. زي ايه؟ قالك these refer to sound that are heard in addition to the expected breath sound mentioned above. The most commonly heard additional sound هي الكراكلز، الرنكاي، الويز والرب. طيب، اول حاجه هنتكلم عنها هي الكراكلز، او بقول عليها الريلز او الكريبيتيشن. هي عباره عن ايه؟ قال لي اول حاجه الكراكلز are caused by explosive opening of small airway and or interrupted non-musical and brief bubbling sound. يبقى هي عباره عن ايه؟ سببها ايه اصلا؟ ان في explosive opening للسمول ايرواي، يعني المفروض ان السمول ايرواي بتاعه اللنج تتفتح فتحه معينه لما اجي اتنفس. لا، هي دي الفتحه دلوقتي زادت عن حدها، او بدات ان هي توسع زياده عن الحد بتاعها. تمام. بيكون عامل ازاي؟ بيكون interrupted، يعني متقطع، ونون ميوزيكال، مش بيكون يعني مش صوت كويس ان انا اسمعه اصلا يعني. وبيكون بريف بابلينج ساوند. يعني ايه؟ يعني الشخص المريض ده لما بيجي يكح تحس ان في بابلز كده، تحس ان في فقاعات زي ما بقول عليها في الكحة يعني. تمام. طيب خلاص كده. طيب بعد كده بيقولك the crackles are much more common during the inspiratory than the expiratory phase. قالك ان هو more common ان انا اسمعه في الانسبيريشن، و more common ان انا اسمعه في الانسبيريشن عن الاكسبيريشن. but they may be heard. قالك ان انا كمان ممكن اسمعه في الاكسبيريشن عادي، بس هو more common امتى؟ inspiration. بس انا اسمعه في الانسبيريشن والاكسبيريشن عادي. تمام. طب the crackles are often associated with inflammation or infection of the small bronchi. يبقى الكراكلز مرتبطة ان هو يعني ممكن تيجي مع حصل inflammation او infection في السمول برونكاي او البرونكيولز او الالفيولاي. طيب انا عندي هعرف ازاي ان هي دي كراكل ولا مش كراكل؟ تمام. اول حاجة قالك طيب دلوقتي لو الكراكل دي راحت بعد الكحة، فده المفروض ان هي خلاص الكراكل لو راحت بعد الكحة. سوري الكراكل اول حاجة احنا هنقسمها حاجتين. اول حاجة لو الكراكلز don't clear after a cough، لو ما راحتش بعد الكحة، فدي ممكن تكون اما دي هيكون فلويد. تمام. اما بالمونري edema، او اما نكون fluid in the alveoli بسبب الهارت فيلير، او pulmonary fibrosis، او acute respiratory distress syndrome. لكن لو الكراكل راحت او اتغيرت بعد الكحة، يبقى دي خلاص برونكيكتيزس، دي ميوكس.
تمام. يبقى انا دلوقتي عايزه افرق لك هل الكراكل دي فلويد ولا ميوكس. تمام. طيب اول حاجه لو الكراكل دي ما راحتش بعد الكحه يبقى دي فلويد. زي ايه؟ زي البلمونري ايديما، زي الهارت فيلير، زي البلمونري فايبروزس، زي الاكيوت ريسبيراتوري ديستريس سيندروم. تمام. طيب لو الكراكل دي راحت او يعني اتغيرت شويه بعد ما كحيت يبقى دي ميوكس، زي البرونكيوكتيزس. طب انا عندي دلوقتي نوعين من الكراكلز، اما فاين كراكل او كورس كراكل. الفاين كراكل قال لي ان هي بيكون soft high pitched and very brief، لكن الكورس كراكل بتكون louder lower in pitch and last longer than fine crackle. يبقى الفاين كراكل بتكون ناعمة ولكن حديتها عالية. تمام. وبتكون very loud يعني ايه سوري very brief يعني وقتها قصير بتخلص بسرعة. لكن الكورس كراكل بتكون louder عالية لكن حديتها اقل. تمام. low in pitch وبتقعد فترة اطول من الفاين كراكل يعني بتطول عن الفاين كراكل. تمام كده. تمام. طيب تعالوا نسمع مع بعض صوت الفاين كراكل والكورس كراكل. تمام. دي كده الفاين كراكل. نيجي نجيب الكورس كراكل. طيب هنكمل الاديشنال بريس ساوند بتاعتي. انا عندي دلوقتي هقارن لك ما بين تو ساوندز. تمام. الرونكاي او اسمه سونورس رونكاي او الويز. طب هنثبت حاجه، الرونكاي ده عامل زي صوت الشخير، ماشي. الويز ده عامل زي صوت الصفاره. تمام. طيب اول حاجه الرونكاي قال لي this is low pitched oscillatory continuous musical sound resemble snoring، عامل زي صوت الشخير. يبقى قالك ان هو بيكون low pitch، الحدية بتاعته مش عالية قوي. مهم oscillatory يعني ايه oscillatory؟ يعني ما بسمعوش من غير السماعة. ماشي. continuous يعني بسمعه اثناء الانسبيريشن والاكسبيريشن. resemble snoring زي صوت الشخير. طيب الويز قال لي ان هي high pitched continuous whistling sound heard during breathing. Some wheeze can only be heard with stethoscope but often they can be heard with the human air, therefore it's non-oscillatory sound. يبقى قالك ان هو high pitched حديته عالية على عكس الرونكاي كان low pitched. ماشي. قالك ان انا بسمعه اثناء البريز واحيانا المفروض ان بسمعه بستيسكوب واحيانا بسمعه عادي من غير ستيسكوب. هو نون اوسكالتاتوري ساوند. تمام. طيب يبقى دلوقتي التو بوينتس اتكلمنا عنها، الرونكاي لو بيتشد، الويز هاي بيتشد. الرونكاي اوسكالتاتوري، الويز نون اوسكالتاتوري يعني بسمعه بسماعه بس ممكن اسمعه من غير سماعه عادي. طيب بعد كده الرونكاي قال لي ان هو heard during both inhalation and exhalation، لكن الويز بسمعه بس اثناء الاكسبيريشن. تمام. تلاقي والشخص بيكسهيل كده تلاقي فيه صوت صفارة طالعة، هنسمعه دلوقتي. طيب بعد كده الرونكاي قالك ان هو بيحصل بسبب partial narrowing of the airway، سواء البرونكاي او البرونكيول، زي حالات ايه زي الازمة والسي او بي دي. تمام. يبقى الرونكاي ده partial narrowing في الايرواي، لكن الويز ده narrowing بسيط. طب الويز قالك لا ده severe obstruction في الايرواي، اللي هو كمان بيأثر على السمول ايرواي اللي هي زي ايه، زي الادفانسد ستيج من الكرونيك ازمه مثلا. تمام. طيب بعد كده خلاص كده قارنا ما بين الاتنين، نيجي نتكلم عنهم بسرعه. اول حاجه الرونكاي او الرونكاي قالك ان هو بيكون له بيتش، الويز هاي بيتش. البرونكاي سوري الرونكاي بسمعه بالسماعة بس، ده اوسكالتاتوري ساوند، لكن الويز ممكن اسمعه من غير سماعة، ده نون اوسكالتاتوري ساوند. الرونكاي بسمعه انسبيريشن اكسبيريشن، الويز بسمعه اكسبيريشن بس. الرونكاي دي الحالات الاكيوت الهادية اللي هي بتكون ايه زي ايه بارشال نارون كده في الايرواي، زي مثلا السي او بي دي او الازمة. لكن الويز ده سيفير اوبستراكشن زي الكرونيك ازمة مثلا. تمام. طيب خلاص ده كده الرونكاي والويز. بعد كده البلورال رب اخر حاجه معانا خلاص. اخر additional sound وده طبعا abnormal برضو اللي هو البلورال رب. قالك البلورال رب عباره عن ايه؟ بص المفروض ان انا عندي دلوقتي اللونج عليها تو بلورال لاير.
ماشي. المفروض ان البلورال لاير دول ما بينهم لابريكانت. طب حصل ان اللابريكانت ده مثلا مش بقى موجود او حصل له انفلاميشن، فهتلاقي ان التو بلورال لاير بدأوا ان هما يعملوا احتكاك في بعض، فخلاص هما عملوا احتكاك في بعض فعملوا لي البلورال رب اللي انا هسمعه. ماشي. يبقى لك البلورال رب is a coarse and noticeable sound، يبقى هو خشن، صوت خشن ومسموع على البلورال بسبب البلورال لايننج رابنج توجذر، ان التو بلورال لاير اللي على اللنج بدأوا ان هما يرابنج توجذر، يحتكوا ببعض. can be described as، ممكن اوصفه على انه sandpaper rubbing against itself or as the sound made by treading on a fresh snow. يعني ايه؟ زي مثلا الورق الخشن لما اجيبه كده واحكه في بعض هيعمل لي صوت، او ورق الرمل كده، في اسمه ورق رمل تقريبا زي اللي تحت ده كده، لما بجيبه وبحكه في بعض بيعملوا صوت. او مثلا وانت ماشي على فريش سنو، وانت ماشي على تلج كده هتلاقي صوتك رجلك بتعمل زي صوت احتكاك. ماشي. طيب they occur where the pleural layer are inflamed and have lost their lubricant، اتكلمنا عنها لما البلورال layer يكون يحصل لهم inflammation ويبدأوا يحكوا في بعض. طب البلورال راب are common in pneumonia، بيكون في النيمونيا والبلوراسي او البلورايتس اللي هو inflammation في البلورة، because they sound occur whenever the patient chest wall moves. they appear on inspiration and expiration. يبقى انا بسمعه اثناء الانسبيريشن والاكسبيريشن. it's localized in one place and the best site to auscultate it's at the mid and posterior axillary line. يبقى انا البيست سايت او السايت اللي انا هسمعه عنده ايه هو ادي ده كده عند البوستيريور والميد اكسيلري لاين هنا كده بالظبط. تمام. طيب خلاص ده كده خلصنا الاديشن بريس ساوند. تعالوا نرجعهم مع بعض بسرعه. اتكلمنا اول حاجه عن الكراكلز او الريلز او الكريبتيشن، قلت لك ان هي بسبب اكسبلوسيف اوبننج في السمول اير واي. انا عندي المفروض ان الكراكلز دي بسمعها امتى؟ بسمعها اثناء الانسبيريشن والاكسبيريشن، لكن موست كامن انسبيريشن. طيب دلوقتي لو جاء قالك الكراكل المفروض ان هي اما تكون فلويد او ميوكس. طب هي فلويد امتى وميوكس امتى؟ فلويد لو ما راحتش بعد الكحه يبقى دي فلويد، اما تكون عباره عن بالمونري ايديما او هارت فيلير او بالمونري فيبروزس او اكيوت ريسبيراتوري ديستريس سيندروم. طب خلاص هي راحت بعد الكحه وحصل لها تشينج، يبقى دي ايه؟ يبقى دي ميوكس اللي هي البرونكويكتيزس. طيب بعد كده الفاين كراكلز او الكورس كراكلز، عندي نوعين فاين كورس. قالك الفاين كراكلز هي فاين فهي حاجه سوفت لكن هاي بيتشد وبريف فيري بريف، يعني ايه؟ يعني وقتها قصير جدا. لكن الكورس كراكل فهي بتكون لاودر lower in pitch and last longer than الفاين كراكلز، يعني مدتها اطول من الفاين كراكلز. بعد كده الرونكاي والويز. الرونكاي المفروض ان هي لو بيتش لكن ويز هاي بيتش. الرونكاي اوسكالكاتوري. الويز ممكن اسمعها من غير سماعه او ان انا ممكن لازم اضطر اسمعها بسماعه، بس هي ان جنرال نون اوسكالكاتوري، يعني ممكن اسمعها بوداني عادي. الرونكاي بسمعها في الانهاليشن والاكسهاليشن، لكن الويز بسمعها في الاكسبيريشن بس. الرونكاي بسبب بارشل ناروينج في الايرواي زي الازمه والسي او بي دي، لكن الويز ده سيفير اوبستراكشن زي الكرونيك ازمه. اخر حاجه البلورال راب، قالك ان هي عباره عن كورس نوتيسبل ساوند، يعني حاجه مسموعه. طب قلنا سببها ايه؟ سببها ان البلورال لاير اللي على اللنج حصل ما بين التو بلورا حصل انفلاميشن، فاللابريكانت اللي كان موجود ما بقاش موجود وبدا التو بلورال لاير يحكوا في بعض. تمام. طيب كمان في الايه في النيمونيا والبلورايتس، وقالك ان انا بتظهر اثناء الانسبيريشن والاكسبيريشن، والبست سايت ان انا اسمعهم عنده هو الميد والبوستيريور اكسيلري لاين. طيب تعال نسمع صوت الرونكاي. زي ما انت سامع هو continuous sound في الانسبيريشن والاكسبيريشن. بعد كده هنسمع صوت الويز. هو الرونكاي شبه صوت الشخير زي ما احنا متفقين، الويز صوت صفارة. فتعال نسمع الويز كده. يبقى اصلا الويز انا بسمعه اكسبيريشن، فانت هو بيعمل اكسباير كده، بتحس ان صوت صفارة طالع مع الاكسبيريشن بتاعه.
قلت لك ان هو في severe cases زي مثلا الكرونيك ازمه، لانه اصلا severe obstruction airway. طيب اخر صوت معانا اللي هو البلور الرب. In this lung sound video, we're going to discuss pleural rubs. A pleural rubs, that's the cause for that sound, is that sliding of the inflamed. خلاص، يبقى البلور الرب عبارة عن زي كده انت جايب ورقتين خشنين شوية زي الرمل او بتحكهم في بعض، او انت ماشي على تلج زي ما يكون رجلك كده بتحك في ايه، في التلج وانت ماشي. وبس كده خلصنا. اتكلمنا النهارده عن الاوسكالتيشن او ايه الاصوات اللي انا هسمعها في اللنج، وايه الاصوات الطبيعي ان انا اسمعها في اللنج، والاصوات اللي مش طبيعي ان انا اسمعها في اللنج. اول حاجه اتكلمنا عن النورمال بريس ساوند اللي هي كان عندي تراكيال بريس ساوند بسمعها تراكيا، البرونكيال كنت بسمعها المانيبريوم، والفيزيكولر والبرونكيو فيزيكولر. تمام. طيب بعد كده خلاص دي النورمال بريس ساوند. بعد كده اتكلمنا على ابنورمال بريس ساوند المفروض ان انا مش طبيعي ان انا اسمعها، زي مثلا برونكيال بريدنج ات لانج بريفري. انا عارفه ان البرونكيال بسمعه عند المانيبريوم، فانا روحت سمعته على اللانج بريفري كده ابنورمال. وعرفت ان انا عندي 4 كيسز، سوري 3 كيسز بحرف البي، نيمونيا، تي بي، لانج ابسس، ده بسمع فيهم برونكيال بريدنج ات لانج بريفري. والفيزيكولار ويز هارش بيتشز ساوند، pitched sound and prolonged expiration، ده برضو abnormal breath sound اللي انا مسمعوش، لان انا عارفه ان الفيزيكولار اصلا بسمعه فين. الفيزيكولار انا بسمعه عادي. ثانيه واحده، سوري. الفيزيكولار بريث ساوند المفروض ان هو بيكون الاكسبيريشن بيكون اقل من الانسبيريشن تايم، فانا لو لقيت ان الاكسبيريشن تايم اطول من الاكسبيريشن تايم فدي مش الاكسبيريشن تايم اطول من الانسبيريشن تايم فدي مش حاجه طبيعيه ان انا اسمعها. تمام. طيب بعد كده اتكلمنا على additional breath sound، اتكلمنا على كراكل، اتكلمنا على الرونكاي، الويز والبلور الرب، وقارنا ما بين الويز الويز والرونكاي، واتكلمنا على البلور الرب. عرفنا ان هو inflammation ما بين تو بلور لاير، وكمان المفروض البيست سايت ان انا اسمعهم عنده هو البوست اكزيلري والميد اكزيلري لاين. تمام. وبس كده خلصنا الحمد لله، واتمنى تكونوا فهمتوا وما مليتوش من السكشن. ولو محتاجين اي حاجه اعملوا في الكومنتات، وما تنسوش اخواتنا في فلسطين من دعائكم. اللهم انصرهم وشتت شمل عدوهم واحميهم يا الله بعينك التي لا تنام. وبس كده، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.